السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله تكونون بخير. فيديو جديد وشلون تحصل ال777 coins في هذا. طبعا حسابي القديم لان الجديد، لان هذاك حسابي انا مسوي. اول شي تروح على المهمات، ثم على الهدف، ثم على 777 مليون تنزيل. الان هذين المهمات، نبدي بوحدة وحدة. عندك هنا فوز في مباريات ضد ذكاء اصطناعي، هي هاي. شوفوا شباب، عندك يحتاج تفوز ثلاث مباريات في ضد ذكاء اصطناعي حتى لو مستوى مبتدئ، وتاخذ 30 عملات eFootball اللي هي coins. فهاي 10 ب10 ب10. الآن فوز في مباريات الوضع التنافسي، يعني 10 عملات eFootball و10 عملات eFootball تصير 20 coins او عملات eFootball. في بعد ما تفوز بهذني تاخذهم كلهن، هاي راح يزيد، يعني يصير بدل واحد ثمانية. عندك هاي هم راح تزيد واحد، يصير سبعة، ثمانية، هكذا. فافتهمت شلون يا صاحبي؟ بعد عندك هنا تسجيل الدخول إلى اللعبة، 77 عملات eFootball، يعني تسجل دخول أسبوع كامل أو 7 أيام راح ينطوك 77 coins يا صديقي. هنا عندك هم نسجل أيام، بس هاي 14 يوم، يعني أسبوعين، وراح تاخذ هذني، وبالعافية عليك 777 coins. قبل لا نخلص، لا تنسى ال like والاشتراك. مع السلامة.